قصة فيلم سيكن واحد. تدور القصة حول أزنور لي تم تحذيرها قبل بضع سنوات من ساحر بالابتعاد عن قدرة ابن عمها، ولكن بعد 9 سنوات اتضح أنها لم تستطع السيطرة على شهوتها وكانت على علاقة معه، لكنه كان يحاول معها بقوة على إنهاء هذه العلاقة كونه متزوج من نيسا ولديه من ابنته العمياء، وتعيش معهم والدة زوجته سيدة مصابة بالعم. كتشفت أزنور حمله من ابن عمه قدرة في طلب منه إجهاضه لأنه لن يتزوجه ولا يحبه، وبالفعل تم إجهاض الطفل، وظلت أزنور مجنونة تزدد بداخله الشغلة الانتقام منه. عادت أزنور للعثور على الساحر الذي حذرها قبل سنوات بالابتعاد عن قدرة لتطلب منه تحضير سحر أسود سفلي ووضع بعض التعاويذ على عائلة قدرت بأكملها، حيث تتمحور قوة الفيلم بأكمله حول كراهية أزنور ذات الدم البارد وإرادتها الشريرة لإيذاء قدرة ولا مشكلة لديها في إلقاء تعويذ عليهم لاقتل زوجتها وابنته. وبالفعل وجدت أزنور الساحر لتلبية جميع مطالبها، وقام بصنع السحر الأسود بشكل عميق ومدروس جدا. ولإلقاء السحر أولا كان لديه بعض الأشياء ليتم ذلك، بما في ذلك الكتابة على عظمة ساق جثة ولفها بجلد وأمعاء خنزير، ومعها أي شيء يخص زوجة قدرة. فذهبت أزنور بحاجة زيارة ابن عمه وزوجته، ودخلت إلى الحمام للحصول على بعض الشعر في فرشاة نيسا لتجد حفظة نسائية في سلة القمامة بلا حمام، وبه بعضم الحيض في وجدت آنذاك الشيء الأنسب، فأخذته وذهبت إلى الساحر ليقوم بإلقاء بعض التعويذ ولفه بعظام الخنازير وما شابه ذلك، وكان السحر مخيف لدرجة كبيرة جدا. وأخبر الساحر أزنور أن خلال 5 ليال كل شيء سينتهي وسوف تتخلص من زوجته نيسان. تدور الأحداث من أول ليلة بعد تفعيل السحر لتحدث أشياء مخيفة ومرعبة ومظلمة جدا. وبفعل السحر تقوم والدة نيسا من فراشها بالرغم من أنها لا تتحرك أبدا، لتتفاجأ نيسان بها وهي تمشي نحو المطبخ شبه مغيبة وكأن شيء ما يحركها، حتى أن مشيتها كانت مرعبة جدا، وإذ بها تحمل قدر حساء يغلي على النار وتسكبها على نفسها فتموت على الفور في مشهد مرعب جدا أمام ابنتها نيسا. منثمة بدأ نيسا برؤية أشياء غريبة، في تسمع أصوات تأتي من الحمام لتفتح الباب، وإذ بها ولدتها التي ماتت في منظر بشع وهي تأكل من المرحاض، تنظر لنيسا وتقترب منها بشكل مخيف جدا، بالإضافة إلى الأشياء الغريبين التي أصبحت نيسا تفعلها في تقوم بتقطيع شعر دمية ابنتها وتحاول أكله، حتى حاولت أخيرا أن تشنق نفسها، لكن يأتي قدرة زوجها لينقذها في اللحظة الأخيرة. شعرت نيسان وقدرت أن الأمر يزداد سوءا، فذهب قدرت لرجل دين لينقذ له زوجته من الأرواح الملعونة التي لبستها. وتدور الأحداث حول رجل الدين الذي وضع نيسا وسط دائرة تحيط بها كتب القرآن ثم يضربها حتى يخرج الشيطان، لكن بعد ذلك يذهب الفيلم لرؤية أخرى، فقد اتضح أن أزنور مرتبطة بشكل أكثر تعقيدا بعائلة قدرة مما كانت تعتقد لتعود تعويذة نال شرضها أيضا ذلك، لأن دم الحيض الذي تم تفعيل الأسحر عليه لم يكن يخص نيسا بلا كان يخص ابنة قدرة، وبما أن قدرتي كون ابن عم أزنور في إن ابنته تقرب له، وبالفعل تم الأسحر على كلام يقرب لعائلة نيسا، فأصاب الأسحر أزنور أيضا، وأصبحت تعاني من نوبة تشابه من تلبسه جن وتحلم بالكوابيس وترى بنا الذي أجهضته وزوجها السابق في صورة مخيفة لينتهي بها الحال وتموت في صورة بشعة، وفي النهاية وجدوا الجميع مقتولون داخل المنزل ووجد الشيخ فاقدا للوعي. إذا أعجبك الفيديو اشترك في القناة. قصة فيلم سيكن واحد. تدور القصة حول أزنور لي تم تحذيرها قبل بضع سنوات من ساحر بالابتعاد عن قدرة ابن عمها، ولكن بعد 9 سنوات اتضح أنها لم تستطع السيطرة على شهوتها وكانت على علاقة معه، لكنه كان يحاول معها بقوة على إنهاء هذه العلاقة كونه متزوج من نيسا ولديه من ابنته العمياء، وتعيش معهم والدة زوجته سيدة مصابة بالعم. كتشفت أزنور حمله من ابن عمه قدرة في طلب منه إجهاضه لأنه لن يتزوجه ولا يحبه، وبالفعل تم إجهاض الطفل، وظلت أزنور مجنونة تزدد بداخله الشغلة الانتقام منه. عادت أزنور للعثور على الساحر الذي حذرها قبل سنوات بالابتعاد عن قدرة لتطلب منه تحضير سحر أسود سفلي ووضع بعض التعاويذ على عائلة قدرت بأكملها، حيث تتمحور قوة الفيلم بأكمله حول كراهية أزنور ذات الدم البارد وإرادتها الشريرة لإيذاء قدرة ولا مشكلة لديها في إلقاء تعويذ عليهم لاقتل زوجتها وابنته.
وبالفعل وجدت أزنور الساحر لتلبية جميع مطالبها، وقام بصنع السحر الأسود بشكل عميق ومدروس جدا. ولإلقاء السحر أولا كان لديه بعض الأشياء ليتم ذلك، بما في ذلك الكتابة على عظمة ساق جثة ولفها بجلد وأمعاء خنزير ومعها أي شيء يخص زوجة قدرة. فذهبت أزنور بحاجة زيارة ابن عمه وزوجته، ودخلت إلى آل حمام للحصول على بعض الشعر في فرشاة نيسى لتجد حفظة نسائية في سلة القمامة بلا حمام وبه بعضم الحيض. في وجدت آنذاك آل الشيء الأنسب فأخذته وذهبت إلى آل الساحر ليقوم بإلقاء بعض التعويذ ولفه بعظام الخنازير وما شابه ذلك. وكان الأسحار مخيف لدرجة كبيرة جدا، وأخبر الساحر أزنور أن خلال 5 ليال كل شيء سينتهي وسوف تتخلص من زوجته نيسان. تدور الأحداث من أول ليلة بعد تفعيل السحر لتحدث أشياء مخيفة ومرعبة ومظلمة جدا. وبفعل السحر تقوم والدة نيسا من فراشها بالرغم من أنها لا تتحرك أبدا لتتفاجأ نيسا بها وهي تمشي نحو المطبخ شبه مغيبة وكأن شيء ما يحركها، حتى أن مشيتها كانت مرعبة جدا، وإذ بها تحمل قدر حساء يغلي على النار وتسكبها على نفسها فتموت على الفور في مشهد مرعب جدا أمام ابنتها نيسا. منثمة بدأ نيسا برؤية أشياء غريبة، في تسمع أصوات تأتي من آل حمام لتفتح البيبي، وإذ بها ولدتها التي ماتت في منظر بشع وهي تأكل من المرحاض. وتنظر لنيسا وتقترب منها بشكل مخيف جدا، بالإضافة إلى